تيجينيك. دونك كتكون عندنا فوليكول كيكونوا فيها الخلايا المناعيه. السلام عليكم ورحمه الله. بسم الله نبداو. دابا غنهضروا على لي زورغان لانفويد سكوندير. كنتمنى انك تحل وديناتك وتحلي وديناتك وتتبعي معايا مزيان. اي حاجه قلتها انتبهي ليها وانتبه ليها. عندنا لي زورغان لانفويد. عرفتي الا كتفرج في هذا الفيديو في هذا الوقيته فاش كنحطو، برافو عليك، ما عندي ما يتسالك، غتفاليدي ان شاء الله. لانفويد سكوندير كنلقى فيهم ثلاثه. فيهم اش قلنا في لي زورغان لانفويد بريمير؟ شنو هما؟ سير قول. تيموس، لامويل اوسوس. دابا لي غونغليون لامفاتيك، العقد اللمفاويه، لاغات اولا الطحال. ثم عندنا المالت اسيدي. غونغليون لامفاتيك باين عضو مستقل بذاته. لاغات عضو مستقل بذاته. الا قلت لك مثلا المعده عضو مستقل بذاته. المالت شنو هي؟ المالت هي لو تيسو لانفويد انيكسي او ميكوز. هذا هو الشرح ديال هذا المالت. هذا الشرح بالفرنسي نشرحوه هو الاول بالونجلي باش تفهموا. مالت ام ا ال تي ام ميكوزال associated lymphoid tissue. ميكوزال associated lymphoid tissue. دابا غنشرحوه بالفرنسي. le tissu lymphoïde annexé ou ميكوز. الميكوز بحال الميكوز ديال اللي كيكونوا في الاجهزه التناسليه ولا التنفسيه، ولا كيكونوا حتى في الانتستان الامعاء. هذا واحد التيسي اللي كيكون اللي ينتمي الى المناعه، الى الاعضاء سكوندير ديال المناعه، وكيلصق في لي تيس في سميتو في دوك لي ميكوز. صافي. لاغات مستقل بذاته، غونغليون لامفاتيك مستقله بذاتها. هاد المالت هذا بحال قلنا غير مستقل بذاته، كتلقاه هنا وهنا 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 وهنا، وكيتبدل غير هاد ام، كتبدل غير هاد ام. غير باش نلوح لك دابا نشوش لك دماغك باش تطرح اسئله غنجاوبوا عليهم فيما يلي باذن الله. باش غنبداو بلي غونغليون لامفاتيك. لي غونغليون لامفاتيك سيادنا، هذه هي الغونغليون لامفاتيك. غونغليون لامفاتيك كيدور عليها، دايره بحال الكليه، كيدور عليها هذا الغشاء هذا اللي كيتسمى الكابسول. هاد البلاصه اللي بالزرق كتسمى الكورتكس، هاد البلاصه اللي بالخضر كتسمى باراكورتكس، هاد البلاصه اللي بالاحمر هنايا كتسمى ميدولا، هذه كتسمى فوليكول بريمير فيها الخلايا المناعيه، هذه كتسمى فوليكول سكوندير فيها خلايا مناعيه كذلك، ولكن مختلفين من ناحيه الوظيفه ولا هذه شي حاجه مختلفه تما. هاد القناه هنايا اللي كتسمى كانال لامفاتيك افيرون كتدخل، افيرون كتخرج. هنايا عندنا كانال لامفاتيك افيرون، عندنا بالاحمر هنايا لي زارتير، عندنا بالبنفسجي لي فان،
الشرايين والأوردة. هذه هي سميتو الرسم التخطيطي ديال الغونغليون لامفاتيك. يعني ستركتور ديالها علاش غنهضروا دابا، ستركتور ديالها ندخلوا لشي حوايج اخرين. دونك ils sont داكشي اللي كيهمنا في المناعة. ils sont formés de 3 régions: zone corticale, zone paracorticale, zone médulaire. Ça fait zone corticale riche en lymphocytes B. يعني فيها lymphocyte B. zone corticale riche en lymphocyte B. Ces dernières هذه الأخيرة ces dernières forment des amas ovulaires. هما des amas ovulaires. هذه هما اللي كتسموا des amas ovulaires appelés follicules. ها هي follicule primaire secondaire. donc follicule primaire اللي هما هادو شنو هما les caractéristiques ديالهم؟ en absence de stimulation antigénique. بحال الا قلتي الخلايا اللي كاينين هنا مازال ما تعرفوا على لونتيجين، يعني لونتيجين اللي داخل لينا الجسم مازال ما تعرفوا عليه، مازالين ناعسين. اي دي فوليكول سكوندير، دي فوليكول سكوندير بحال هذه اللي فيها هاد اللعيبه هذه بالكحل، هادو ابري ستيمولاسيون انتيجينيك. دونك كتكون عندنا فوليكول كيكونوا فيها الخلايا المناعيه. هذوك الخلايا المناعيه اللي كيكونوا في ديك لي فوليكول مازال ما تعرفوا على لونتيجين اللي هو العنصر الممرض. ديك الفوليكول كامله كتسمى بريمير. ملي كتعرفوا الخلايا اللي كاينين داخل ديال الفوليكول على لونتيجين، اش كتسمى ديك الساعه؟ كتسمى فوليكول سكوندير. هادشي ساهل بسيط جدا، غير الا بغيتو تعقدوا الامور. زون باراكورتكس. شنو هي زون باراكورتكس؟ شنو فيها؟ riche en lymphocytes T et en cellules présentant d'antigènes. شنو هما لي cellules présentant d'antigènes الاخوان؟ les cellules présentant d'antigènes هما les macrophages ou les cellules dendritiques. وفيها les lymphocytes T. هي زون باراكورتيكال. رسمتها هنا بالاخضر. عندنا سيادنا زون ميدولير. هذه كتسمى حتى هذيك يمكن تسميها زون بي، هذه يمكن تسميها زون تي، حيت هذه فيها السيلول بي، هذه فيها السيلول تي. عندنا سيادنا زون ميدولير. زون ميدولير زون ميكست. كتاكل طاكوست ميكس. علاش كتسمى ميكس؟ خلطه. زون ميكست كومبرونون دي زيل بي. فاش كتشوف ال بي لانفوسيت بي، ال تي بلاسموسيت اي لي ماكروفاج. هادشي اللي كاين في لي غونغليون لامفاتيك. شي حاجه ساهل، شي ساهل ما فيهش بزاف ديال التعقيدات. هادي دابا كنرجعوا ليها ديما. هادي حاول ترسم بحال هادي ولا احتفظ بها في اللابتوب ديالك، بقات سميتو هما لي ماكروفاج، هما لي سيلول دندريتيك. صافي هما البلاسموسيت. هاد البلاسموسيت هنا شنو هي والو غير ال بي. ملي كتعرف على لونتيجين كتولي بلاسموسيت باش تطلق لي زونتيكور. هما لي زونتيكور لي زيمينو غلوبولين. هيا اي جي ام الشكل دي. عرفتي هادو راه مازال غنهضروا عليهم ملي نوصلوا لمالت، يعني هاد الاورغان عفوي الثالث اي جي ام اي جي ا. ولكن هادشي بلا ما دابا ما محتاجينوش حتى ندوزو لمالت. اجيو نكملوا الهضره ديالنا هنا. دابا هادي يمكن ليك تنقلها وتبريباري فيها. لي زورغان لانفويد سكوندير فيهم لي غونغليون. ها هما نسيت كاع ما ذكرتش هادي. سيدنا عندنا سميتو سيركولاسيون سونغانيال، كتعرفوه كاملين. عندنا عاوتاني السيستيم لامفاتيك ولا السيركولاسيون لامفاتيك. واخا سيدنا كيكون عندنا هاد اللانف، هذا اللانف داك السائل اللمفاوي
كيكون عندنا هادو اللي هما شنو هما لي فيسو لامفاتيك. كتكون عندنا هاد الغونغليون اللي هضرنا عليها قبيله، الغونغليون اللي هي العقد اللمفاويه. هاد اللمف هذا كيمتصو هاد الفيسو، كيدوز على هاد الغونغليون. كتشوف ياك ما فيه شي ميكروب ياك، فهمتيني؟ ها هي فين هي ديك الرسم ديالها، ها هي شتي، ها هي هادي. هاد القناه هي هادي، كتدخل لهنا كتفلتريه كتخرجو من هنا، كتقتل فيه داكشي اللي فيه، شتي افيرون افيرون صافي. حيت غير ملي غنقرا هاد الجمله باش تفهموا واش كتعني. Le système lymphatique, tout simplement, est constitué de vaisseaux lymphatiques et de ganglions lymphatiques. Salatu ala an-nabi. Alors, les caractéristiques des ganglions lymphatiques. Organes lymphoïdes secondaires. Les ganglions lymphatiques ont une double fonction, l'élimination des micro-organismes pathogènes par la phagocytose, les macrophages. Ou là, le développement des réponses immunitaires spécifiques. Les réponses immunitaires spécifiques à l'Ikhwan. Les vidéos الأول اللي هضرت فيه، حيت إلا كنتي شونس فيزيك خصك تهضر تفرج في الفيديو الأول باش تعرف شنو هي الريبونس سبيسيفيك و ريبونس إني. فاش كيفشلوا هاد لي ماكروفاج أنهم يقضيو على الميكروب، كتدخلوا لي لانفوسيت تي بي اللي هما لي ريبونس immunitaires spécifiques. فاش كتسمع ريبونس immunitaire spécifique عرف بلي تدخلوا الخلايا المناعية LT ou LB. Ils sont, les ganglions lymphatiques, ils sont disposés sur le trajet des voies lymphatiques. Le parenchyme ganglionnaire comprend 3 zones successives. فيهم 3 zones successives متتابعة. zone corticale ou la zone B, les îles B, la zone corticale, la zone paracorticale, zone T, la zone médulaire, zone mixte, zone des macrophages et des cellules dendritiques. كنتمنى الإخوان أن الشرح ديالي مفهوم واضح. عفوا. La lymphe, سائل لمفاوي. La lymphe apporte les antigènes مثلا واحد البكتيريا X مثلا apporte les antigènes واحد البكتيريا X صافي apporte les antigènes aux ganglions lymphatiques par les vaisseaux lymphatiques afférents كيجيبوا ديك الانتيجين الغونغليون لامفاتيك كيدخلوها عبر هاد لي فيسو لامفاتيك افيرون كتدخل افيرون اي حاجه. ديما اسمع كلمه افيرون كيدخل افيرون كيخرج. لامفاتيك افيرون هاد لي زونتيجين يمكن يكونوا دي ميكروب دي سيلول انورمال ou ils sont captés par les cellules présentatrices d'antigènes اللي هما الCPA. les cellules dendritiques كيتعرفوا على داك الانتيجين وكيبريزونطيوه لي سيلول les cellules de l'immunité spécifique qui les présente aux lymphocytes T de la zone paracorticale. Les cellules T actives عندك هاد الميكروب هنايا، عندك هاد الميكروب هنا اكس هنايا كيجي كتعمل ليه هذيك لي سوليون دندريتيك سي بي ا كتبريزونطي ال تي. هاد ال تي كتخرج لو سيلول تي اكتيف. ملي كتاكتيفا كتعرف على الميكروب كتخرج كيت لي غونغليون لامفاتيك باغ لي فيسو لامفاتيك افيرون. كتكيت هاد لي غونغليون لامفاتيك حيت اصلا شنو هو الدور ديال لي زورغان لامفويد سكوندير؟ هما كيخزنوا لينا الخلايا المناعيه. ملي كتاكتيف هاد اللعيبه هادي، ملي كتاكتيف هاد ال تي كتخرج باش تمشي لي زورغان اللي فيهم ديك اللي لقات فيهم داك الميكروب كتقضي عليه. حيت اصلا تعرفات عليه في الغونغليون لامفاتيك كتمشي لشي بلاصه اخرى كتلقاه مثلا في شي بلاصه كتقضي عليه. احنا سالينا طرقنا المسمار ديال لي غونغليون لامفاتيك. دابا
اسمحوا لي في الرواح دابا غندوزو لاغات. لاغات اللي هو واحد الكونغليون لامفاتيك، شنو الكونغليون، لورغان لامفويد سكوندير تا هو واحد لورغان زوين. واخا سيادنا غنحيدو هادي لهنايا. لاغات هي الطحال ياك، الطحال. عندنا الطحال على هاد الشكل هذا. هو كان هكا، كان هكا مثلا شدينا ضربناه بموس هكا وطلع لينا هاد اللعيبة هادي، وطلع لينا بحال هكا فهمتيني. كان هكا ضربناه موس بحال شي حامضة ياك، ضربتيها بموس كيبان لك هاد الوجه هنا. اش كيبان لك فيه؟ هاد الوجه هنا كيبان لك فيه هنايا لي فان ولا لي زاختار. غناخد هاد اللعيبة هادي ونكبروها. اش غتعطينا؟ غتعطينا هكا. غنحط لكم التصويرة تشوفوها، ولا بلاش ما غنحط لكم والو، سير لجوجل وطابيوها راه غتخرج لكم، ولا غتكون عندكم في بوليكوب. شنو هادشي اللي كنلقاو هنايا في هاد البلاصة. مثلا حامضة، ملي كتقطع الحامضة مثلا ها الحامضة ياك كضربها على جوج كتولي هكا، كتاخد هنايا وكتطلع عليه. هو هذا. ولكن هنا حنا كنهضرو على لاغاط. دونك اسيادنا انا ما داخلش لهنا، غير كنخربق واش خليه هنايا. باش كيدير هاد السيد هذا هنا؟ اش كيخربق علينا؟ اش كنخربق عليكم ان لاغاط فيها حتى هي بلايص كما هنايا، كما هنايا فيها جوج، فيها البلايص زون كورتيكال وهادي. كل عضو راه كنشوفو البلايص اللي فيه، بحال كما شفنا مع لامويل اوسوس، كما شفنا مع التيموس. فهمتيني ديك البلاصه اللي كيكونوا فيها لي سيلول ديال المناعه اللي كيهمنا حنا. هاد البلايص اش فيه؟ اش فيه في هادي؟ فيه لي بولب، كتسمى لي بولب. هاد البلاصه اللي فيها، هاد البلاصه هادي اللي فيها لي زارتير كتسمى بولب بلونش. هاد البلاصه هادي كتسمى بولب روج. كتسمى بولب روج. بولب روج، بولب بلونش. هذه هي لاغاط باختصار. غنحط لكم التصويره ديال لاغاط باش تشوفوها، تكون هنايا غتشوفوها. صافي شفتوها؟ يلا. لاغاط سيادنا. لاغاط شنو هي؟ لاغاط اورغان لامفويد سكوندير. صافي. L'aghate ne possède pas de vaisseau lymphatique afférent. ما فيهاش لي فيسو لامفاتيك اللي كيدخلوا لا لانف بحال الغونغليون. Placé en dérivation sur la circulation sanguine. عندها علاقة بلا circulation sanguine بحال القلب مثلا. فيها جوج مناطق كما قلنا، لا بولب روج، لا بولب بلونش. لا بولب روج شنو هي؟ est à la fois un site de destruction des hémacées sénescentes et يعني كتدمر لينا الخلايا اللي شارفة، بحال مقبرة ديال الخلايا الدموية. الخلايا الدم كريات الدم البيضاء فاش كيشرفوا عندهم واحد العمر، ملي كيسالي العمر ديالهم راه كيموتوا، كيمشيو المقبرة ديالهم هي لاغاط.
ولكن هادشي مكيهمناش هاد لابول بروش، كتهمنا لابول بلونش، ولكن غنهضرو عليها باش ندوزو عليها. يعني كنقولو هي site de destruction des hématies sénescentes et réservoir des hématies injectables par la contraction de la rate. حتى هي عبارة عن واحد الخزان ديال لي زيماسي. لا بولب بلونش، هذه هي لا بولب بلونش، هي اللي كتهمنا حنا في المناعة. هذه هي لا بولب بلونش. دونك لو غونغليون لانفاتيك اش كدير ملي كتجيب ليها ملي كيجيبوا ليها لي فيسون لانفاتيك، لا لانف فيه ديك لي زونتيجين، اش كدير ليهم؟ كتفلتريهم. هادي لاغات قلنا في لاغات انها بلاسي اون ديريفاسيون سور لا سيركيلاسيون سونغين، دونك غتفلتري لينا الدم، غتفلتري لينا لي زونتيجين اللي جايين عبر les vaisseaux sanguins. La couche périartériolaire d'un manchon est riche en lymphocytes T. La zone marginale, riche en lymphocytes B est organisée comme dans les ganglions lymphatiques en follicules lymphoïdes dites primaires qui peuvent devenir des follicules secondaires. المهم سيادنا، اللي غتبان لكم دابا التصويره ديال لاغات، ولكن قبل ما تبان لكم ديك التصويره قلنا هنا لا كوش بيريارتيريولير دان مونشون ريش اون لانفوسيت تي. هاد البلاصه اللي قريبه لهاد لي زارتير ريش اون لانفوسيت تي. شنو اخر؟ لا زون مارجينال ريش اون لانفوسيت بي اورغانيزي. هاد البلاصه حتى هي اللي هنايا مارجينال، غايبان لكم في الشكل اللي غنحط لكم دابا، تمعنوا فيه كاع في داك الشكل اللي وريتكم دابا باش تفهموا معايا هاد الجمل هادو اللي كنقولوا هنايا. صافي، ولا ديروا بوز الفيديو شوفوا التصويره مزيان، عاد ندوزو لهنايا. لا يقدر نحط شي تصويره تكون مكتوبه فيها داكشي باللونجلي. بريمير فوليكل فهمتيني، وايز pulp. La zone marginale riche en lymphocytes B est organisée comme dans les ganglions. حتى بحال لي غونغليون كتورغانيزا داكشي في لي فوليكول بريمير لي فوليكول سكوندير. عرفنا شنو هو الفرق بين فوليكول بريمير و فوليكول سكوندير. هادشي ساهل، ما تقولش ليا صعيب، ساهل. عاود الفيديو جوج مرات، مره عندك شي سؤال في هادشي اللي كنشرحو دابا حطو في لي كومونتير، ولا دخل عندي الانستغرام وسول. سي مرحبا بالجميع، ما عنديش انا مشكل. دونك la rate est le lieu principal de la capture des antigènes injectés dans la circulation sanguine. راه قلنا يعني راه كتكابتي داك دي زونتيجين اللي داخلين على السيركيلاسيون سانغين. La pulpe rouge est un filtre à des antigènes et la pulpe blanche est l'organe de réponse. La pulpe blanche هي فاش كطرا لا ريبونس، لا pulpe rouge غير كتفلتري لينا. ويلي سالينا زعما لاغات، تبارك الله سالينا لاغات. دابا الخدمه ديال بصح، شنو هي الخدمه ديال بصح؟ انه وصلنا للمالط دابا فين وصلنا. غتقراو في البوليكوب ديالكم كاينه البالت، كاينه النالت، كاينه الكالت. اش كيخربق علينا هذا؟ التصويره سيادنا كتلقاو فيها الامعاء، الانتيستان، المعده، الانتيستان. كناخذوا هاد اللعيبه، هاد المقتطف هذا كنقطعوه هنايا، كنكبروه كيعطينا هاد الشكل هذا بحال السكوتش هذا. شتي هذا هو الانتيستان. كنقطعوه هنايا، كنقطعوا هاد الطرف هذا، كناخذوه لهنايا. هاد اللعيبه اللي كتبان لكم بحال ضربت هنا بهاد الطريقه هذه، بحال ضربتو
بموس بواحد الطريقة اللي هي مائلة، فهمتيني. ها هي هاد البلاصة لداخل كتسمى لومييغ ديال لانتيستان. اش درنا هنايا، اش درنا هنا، بحال الا قطعنا هاد لانتيستان هكا وخدينا هداك الشيء وفرقناه، هادشي اللي كيبان لينا، يعني هادي اللومييغ ياك. وفاش خديناه هنايا هاد البلاصة هادي راه هي حتى هي لومييغ، يعني ها لداخل هاديك هاد البلاصة هادي ها لانتيستان، هاد البلاصة هادي هي هادي اللي كتبان لك، عاطيها الوجه لهنا. الوغ اسيادنا قلنا باللي المالت هي ميكوزال اسوسييتد لامفويد تيشو، ولا لو تيشو لامفويد انيكسيو ميكوز. راه لي تيشو عبارة عن خلايا مترابطة واحد التيشو اللي كيكون لينا في الميكوز. هاد البلاصة هادي اللي هي لانتيستان عبارة عن ميكوز، هاد البلاصة هادي عبارة عن ميكوز اللي كتكون في سميتو في الأعضاء التناسلية ميكوز، في لي فوا ريسبيراتوار ميكوز. وكنلقاو هاد الأنسجة لاصقين في داك الميكوز، علاش؟ باش يحميو لينا دوك لي ميكوز من لانفيكسيون. صافي. الوغ اسيادنا ها هي المالط، وصلنا للعضو الثالث اللي هو المالط، لو تيسو لانفويد انيكسي او ميكوز. هادشي بصفة عامة، ولكن إلا بينا نهضرو على لانتيستان بالضبط كنهضرو على الغالت، كنحيدو هاد ام كنديرو فيها جي نسبة للانتيستان. إلا بينا نهضرو على شي عضو آخر ياك، مثلا كيقدر هاد ام تبدل ان، يقدر تبدل بي، صافي، على حسب العضو اللي كندرسو. ولكن ملي نبغيو ندرسو لانتيستان غنبدلوه للجي. علاش بالضبط غندرسو لانتيستان وما ندرسوش لي فوا ريسبيراتوار؟ حيتاش لانتيستان هي اللي كيشكل 80% من ديك لي ريبونس اللي محتاجينها، يعني هي اللي فيها لا بلوبار ديال ديك الخدمة ديال ليمونيتي كتكون في لانتيستان. داكشي علاش اختارينا لانتيستان. كون كنا اطباء غنختاروا داكشي كامل ونقراوه بالتدقيق، لكن حنا بيولوجيست ويلاه كناخدو لا باز في المناعة، راه غنخدمو غير على واحد غنخدمو غير على الكالت مثلا اللي كيشكل النسبة اللي هي كبيرة. يعني المالت قلنا شنو كيعني ميكوزال اسوسيتيد لانفويد تيشو. الكالت شنو تبدل اسوسيتيد لانفويد تيشو؟ غات، هذا غات فقط، غات associated lymphoid tissue. صافي كيما تخربقتو صافي. هادشي ساهل والله العظيم، ساهل هادشي الا بغيتي تفهم. Ce système assure la protection des muqueuses exposées au risque de l'environnement. هاد المالت هاد السيستيم هاد الانسجه هادو اللي كيلصقوا في هاد البلايص هادو، قلنا لك الدور ديالهم هي assure la protection des muqueuses exposées au risque de l'environnement. فاش كتاكل شي ماكله مثلا موسخه، راه داك الميكوز ديال الانتيستان معرض للتلوث عن طريق لونفيرونمون. مثلا ملي كتشم شي هواء اللي هو ملوث، راه داك الميكوز معرض ل لانفيكسيون. شنو هي لانفيكسيون؟ راه ما كناكلش الفرونسي، غير داك لانفيكسيون بالضبط اللي مشات ليا. لانفيكسيون شنو هي لانفيكسيون؟ Les tissus lymphoïdes peuvent être sous forme de nodules. هاد لو تيسو اللي كنهضروا عليه كيداير الشكل ديالو، ممكن يكون دي نودول بحال عقد. دابا غير كنهضروا من الفراغ، من بعد غنشوفوا البراتيك باش تفهموا به. نودول لامفويد كوم لو بلاك دو بايير. بلاك دو بايير هي هاد البلاصه هادي، هي البلاك دو بايير. اش هذا
صافي فيديو. اش هاد اللعيبه هادي اللي درت هنا؟ ها هي هادي. اش هادو هادوك لي فيسو لانفاتيك، فهمتيني؟ des nodules فين هما؟ دو نودول lymphoïdes comme le plaque de Payer. plaque de Payer غير اكزومبل من دوك الانسجه. دوك لو بلاك دو باير كتلقاها في الانتيستان. داكشي علاش قلنا بلاك دو باير، حيتاش كنهضروا على الكالط. كنا كنهضروا على شي حاجه اخرى غنشوفوا شنو السميت ديال داك التيسيو اللي كيكون في تما. هذه كتسمى الكالط اللي كاينه هنايا. au niveau d'Imalt on remarque une prépondérance de réponse humorale sur la réponse cellulaire. الفيديو الاول كاع اللي درت قلت لكم ريبونس humorale شنو هي لي سيلول بي كيتدخلوا، لي سيلول بي كيتدخلوا كيفرزوا لينا مضادات الاجسام، هذه كتسمى humorale. سيلولير كتمشي لانفوسيت تي للخليه ديريكت كتانجيكتي ليها داك السم ديالها كتقتلها. وفي هاد لي مالت غالبا كيطغى داك الريبونس اللي هي ايمورال. غالبا كتطغى الريبونس اللي هي ايمورال على الريبونس اللي هي سيلولير في لي مالت. يعني يقدر دوك المالت راه فيهم انواع، نالت نالت بالت غالت. كاين غالت مثلا، في غالت راه كيكون فيها، ما عرفت واش واقيلا كنخربقكم دابا بهاد الغالت مالت. دابا في لانتيستان شوف نسى عليا الكالت، نسى عليا النالت وداك التخربيق. المالت هو واحد التيسيو كيكون في الميكوز. الميكوز كاين في الانتيستان. ملي كنهضروا على الميكوز ديال الانتيستان، المناعه والميكوز ديال الانتيستان ديريكت كطيح في بالنا كلمه ديال غالت، جي ا ال تي، اللي هي غات اسوسييتد لانفويد تيشو. صافي هاد الغالت هادي الريبونس اللي كتطغى فيها ملي كيكون عندنا واحد لونتيجين، ملي كيكون عندنا واحد الميكروب، الريبونس اللي كتكون طاغيه كتكون ايمورال على السيلولير، كتكون كتر من السيلولير. صافي سالينا. une production considérable d'anticorps appartenant à isotype IgA. ما تفشلش، ما تلاشيوش، تبعوا معايا الفيديو كامل تيسالي غتفهموا. واش هذه هي ال بي، الخليه بي؟ واش ملي كتعرف على اللونتيجين واش كتحول البلاسموسيت؟ ها هي اش كدير البلاسموسيت؟ كتفرز لينا دي زونتيكور اللي هي يا اما كتقول اونتيكور يا اما كتقول ايمينوغلوبولين. اونتيكور راه داخل فيها هاد اي جي ام اي جي ا تقريبا. الايمينوغلوبولين هاد اونتيكور كما قلنا في اول فيديو درنا ليه الشكل ديالو بحال هكا. ياك هاد الشكل هذا كتقدر تلقاه كيتسمى واحد اي جي جي مثلا ولا جي. هاد الشكل ديال لي زونتيكور كيتسمى اي جي ام. هاد الشكل ديال لي زونتيكور كيتسمى اي جي ا. هاد الشكل ديال لي زونتيكور كيتسمى اي جي جي. وفي هاد لانتيستان، فهاد المالت كتكون ريبونس، كيكون داك لونتيكور اللي كيتفرز بزاف كيكون هذا اللي طاغي بزاف، لي جي ا. رسمت لكم هاد اللعيبات هادو حيتاش مازال غنهضروا على ليمينوغلوبولين. كل اي جي ا اش كيعني بوحدو، اي جي ام اش كل اي جي شي حاجه اش كتعني. les îlots lymphoïdes disséminés dans la muqueuse intestinale appelée plaque de Payer. هاد اللعيبات اللي دايرين بحال الجزر كيتسموا اللي كاينين في الانتستان كيتسموا بلاك دو باير. يكون في بالكم ان هاد المقطع اللي خديناه راه غير من واحد شويه، شوف شحال باقي. يعني فهم عليا هاد اللعيبه، ماشي هاد اللي كاينه في الانتستان وجالسين. شوف الانتستان قدو قداش، وشوف غير واحد شويه اللي خديناه باش نفسر لكم هاد اللعيبه هادو واش كيعني. هنايا سيادنا فيه لا لامينا بروبريا. لامينا بروبريا كيكونوا فيها لي سيلول اكتيف.
يعني تعرفوا على لونتيجين، يعني خدامين مدابزين مع لونتيجين. فهاد لي بلاك دو بايير هنا فين كتكون التعرف على لونتيجين، هنا فين كيتبريزونطا داك السي بي ا، فين كتبريزونتي ديك السي بي ا على لي سيلول ال بي مثلا داك لونتيجين، ماشي ال بي ال تي، ماشي سميتو. هنا فين كتخدم مثلا ال بي، هنا فين كتولي خدامه باش تدخل، حيتاش كتشد ديك لي سيلول دندريتيك، كتشد ديك السيلول فاغوسيتير، كيتفاغوسيتا الميكروب، كتحول ديك الخليه اللي فاغوسيتا اللي درت ليه الفاغوسيتوز السي بي ا. ديك السي بي ا كتعرضو على تي 4 ياك، على تي 4. ديك تي 4 هي اللي كتحفز لينا ديك ال بي باش تخدم. و ال بي كيفاش كتعرف الميكروب؟ كتعرفو مباشرة. هاد البلاصه اللي سميتها ام سيل هي اللي كتخلي لينا واحد لي شونتيون ديال داك لونتيجين يدخل لهاد البلاك دو بايير باش تعرفوا عليها هاد لي سيلول دندريتيك، باش يعملوا عليها السي بي ا، باش تولي عندنا واحد ريبونس، باش بيوليو عندنا خلايا مناعيه اللي هما اكتيف، اللي يقدروا يسافروا على هاد لي فيسو لامفاتيك ويمشيو مثلا لمختلف الجسم، ولا يمشيو على لامينا بروبريا، فهمتيني، باش يديروا الريبونس ديالهم. دابا هضرنا غير على المرض، كتبنا على المرض، خصنا نكتبو شويه على الكالط، نسيت ما كتبتو. شي ورقه هنا فين فاش نكتبو المالط. غناخدو المالط ياك، فيه مثلا نالت، فيه فيه بالت، فيه كذلك الكالت. حنا بغينا الكالت حيت هو اللي كنقراوه بزاف. حنا بغينا الكالت لو كالت اللي هو gut associated lymphocytic سينا. هذا قلنا كيشكل واحد 80% من داك الريبونس اللي كتكون ما بين هادو كاملين كاع. contient سيادنا à lui seul plus de cellules immunitaires. اش غيكون عندكم في البوليكوب ديالكم؟ كنت تشمتس كنت le reste de l'organisme. Elle renferme les cellules M. Les cellules M. شنو هي دي سيلول M؟ هادي سيلول M هي عبارة على الباب فين كيدخل داك ليشونتيون اللي قلت لكم باش تعرفوا عليه الخلايا المناعية، يعني porte d'entrée pour l'échantillonnage des antigènes, pour l'échantillonnage des antigènes et des pathogènes. شنو هي l'antigène؟ هي الباثوجين. هي الباثوجين. سيدنا كنتمنى ان هادشي مفهوم، ونتمنى انني منكونش ما طولش عليكم وهادشي مفهوم، يعني شرحتو بواحد الطريقه اللي فهمتيني ساهله بزاف وغتفهمها. ولا ما فهمتيش من هنايا سير داوي راسك. دونك اسيادنا داكشي ديال يوتيوب، سبسكرايب، لايك، بارطاج، شير، بارطاجيو المعلومه مع الاخوان ديالكم والاصدقاء ديالكم في لي جروب واتساب ولا جروب فين ما بغيتو. وما راه نتوما ما كتفاعلوش. الناس ديال اس 5 اس 4 العام اللي فات ما كيتفاعلوش،
اللي هما نتوما نيت دابا ديال إس 5 هاد العام ما كتفعلوش. اش غندير لكم؟ ماشي مشكل، ما تفعلوش شغلكم هذاك. الله يعاونكم، انا كندير داكشي اللي عليا. الله يعاون، حتى الفيديو الجاي.